ويطلع من هنا. الزينة تقول شباك في سيدي بوسعيد. وال lamé برافو على روح lamé زينيله في صدرك انت بال lamé، وما كاينش عنده، سبحان الله، يقف période عرسي تلقوا، سبحان الله، عندها سكريت مع الروبه، مع الروبه، سبحان الله، فهمتي كيف؟ فهمتي، مسكين راجلها من الغد يمشي يتخاوج تروجه بال lamé، يبدا يقول بيت معك الراس محفوظات، يبدا يا lamé lamé يا والحنه الثاني، ولبسوك الجواندوات، وبعد الحنة هذيك المميش شد بينالتي الجواندوات، هما يعني تعمل امها تبكي، فهمتي، بابا يحطوا لهم فلوس والعروس من غادي ملبسين وشاش وجب مسكين ولاد حومته وراه باش يعملوا له وطيشوا فيه صبع صغير محلي والله حاله برشا تعب وبرشا عذاب، تعب نفسي، ويفلسوا مساكن وما يصرفوا يصرفوا، وهي عاد بقى تعمل حمام، لازم الحمام، تلم صاحباتها هما اللي قراب ليه، تمشي تهزهم للحمام. وقتاش يحلالهم الحمام؟ في القوايل، عباد راكده، عباد راكده، نخرج بقى التليفون قادم من هنا، وهي العروسة متخبيه بدك اللحاف الاخضر، فهمتي، تقول ولي يا زين خاطفينها، فهمتي، لا ومعاهم ديما ديما واحدة بصحتها، ديما لابسه قصير، ديما تلقاها هذيك شاده دربوكه صغيرة ديما في كل حمام تلقاها، فهمتي، وصوتها خايب.